السلام عليكم شباب، شلون الصحة؟ وياكم أحمد جيم أون. رجعنا لكم حلقة جديدة من لعبة عاصفة الصحراء الجزء الثاني، الحلقة التاسعة. طبعا شباب، شكرا على اللايكات والاشتراكات، لا تنسون تضغطون لايك واشتراك بالقناة. يلا نبدي، وأتمنى لكم مشاهدة ممتعة. نبدي بسم الله. طبعا آسف تأخرت عليكم، كنت ظروفي شوية. طبعا الحلقة الجاية إن شاء الله نختمها. لك قتلت هذا، نروح نقتل هذا الحيوان. هذا قتلناه، ناخذ قاذفة ونفجر الدبابة. ها تفلش هذا زين. ايه هذا هرب عنا. فجرناها. يلا معود، يصرفونا اليوم. هرب عنا، فجر الصاروخ. نبي خلينا نقتل هذول الحيوانات. نروح. انا كيف هرب عنا. انا بجاسم قوي. ماشي نعت ابوهم هذول. هذا راسه كبره. هذا بحياة، هذا انفجره، هذا مكتله. كلهم كتلناه طيح وحضهم. هسه وين نروح؟ انصحوا كلهم خلينا نقتل هذول حشرات. ابغى بينهم السم بالنجار وطلعوا. نقتل هذا نخلص من يمه. عالج روحي. ماشي نروح. تعال كمل. هذول ثلاثة يعني موتة الكلاب وراحوا. خلنا ناخذ الأسلحة. هذول هذا ماشي. هذول انقتلوا. ماشي نروح نتمشي. شوف الحيوانات. حاول على بشاب أحسن لي. ماشي مع إسعاف. واحد ماشي. ما يظل الباقي. نروح. تعالوا كلكم وياي. ماشي كلكم.
ماشي سلكت هذا، ماشي هذا. ماشي قتلتهم هذولا بس ضوء ماكشي. سلم هذا براسه يمشي من هون. دبابة جتي وقفوا. الصابون على وجهك هنا. لكم يا بس هذا خير هاقولت هذا لأنه ماكشي بعد شو ماكشي هذا ما تشبه أنا قاعد نشوف. ممكن قيادته أبو شهاب يلا بسرعة يلا نموت هاموت. اشتغلت هذي ماشي اخذها بجاسم ولو حلال ماشي انت بقالك ما ضج واحد يعني شلون من شحن قليل الضوجين هذا ضج من واحد طاقته قليلة ما اعرف هذا صوت ماشي مسعود اطلق ماشي شبايا اطلق ماشي طلع تروح هذا خرج ابو يا شباب هاي اللعبة كلش حبيتوها انتو. فوق الجزء الثالث ما ادري اسويه ما اسوي. قلت هذا
هذا قتلته. حنجرتك انت نصرتك كلهم تنقتلون انت. انا على والديكم. اسمع الحركات الضوء عليه قوي. شنو ذاك الجحفة خطير. شكله كافي. نشوف فوق بعض ولا لا. هذا واحد. هي مو صحيح. نفتح الباب يلا. نفتح هذا المدوس. ماشي. وينها؟ ما فجرنا هاي وهاي لا. ماشي فجرنا الدبابات عشان كلهم نقتل هذول الحشرات. هذول الصراصير هاي ابو برحسات ذولي الدبابات. وهذول السحليات هذول زنابير هذول صار زنابير. ماشي. خباثة. شنو؟ اوكي شباب وصلت المقطع. اتمنى عجبكم. لا تنسوا اللايك واشتراك بالقناة. مع السلامة. باي.